سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نوريكم الروينه اللي انا فيها باش ما تقولوش راني غبت عليكم ولا شحال هذه ما حطيت لكم شي حاجة. الخدمة راني كنعمل تخمال كلي للمشغل ديالي، واليوم جيت نشارككم ونوريكم الماكينات اللي عندي واخا باقا الروينه. الا بغيتوني نوريه لكم حتى مني نقادو قولوها لي في التعاليق. المهم دابا نخليكم مع الروينه انا اللي فيها، وشاركوني معكم وعطوني رايكم. الا شي حاجة ماشي هي في بلاصتها قولوها ليا. ونبداو دابا. هنايا انا مازال جاره هاد الماكينة هادي ال cointeuse، ندورها لكم من القدام. هادي الماكينة ديالي ديال ال cointeuse، هنايا فين كيركب ال biais باش كنخدم ال finition ديال lycra وديال الثواب المطاطيه، وباش كنخيط لاستيك في الحزام ديال السروال، باش كنركب ال biais ال col. هذيك الماكينة اللي لهيها picot كدير واحد الخدمة بحال زيكزاك. كنخدم بها جلابه الرومية، كنخدم بها تحيتيات خفاف بحال هكا، كتجي بحال شكل الراندا، ماشي راندا لا علاقة بالراندا، ولكن كيجي واحد الشنيف صغيور كتكون في دوك الكسيوات الصغار ديال les bébés، les pulls، كتكون في التشنيف ديال les pulls. انا كنستغل حيت كتخدمها على جوج طرق، نقربها لكم. هي هذه ال picot كتخدم على شكل زيكزاك. هنايا المونتاج ديال هذا ديال الخيط ديالها، هذا الاباري ديالها، هادو الخيوطه ديالها، فيها 4 د الخيوطه. كتخدم بغيتي تخدم الخدمة في الحاشية كتخدم هكا، بغيتي تخدم خدمة بلا حاشية يعني غتخدم في الوسط كتخدم بحال هكا. هنا هاد الراس هذا كيخليك تخدم على الحاشية، كتحط الثوب هنا والبرا كتبقى تضرب ما بينها وما بين هاد الحاشية باش كدير داك الزيكزاك ولا السنينات. ان شاء الله مني نبغي نخدم فيها شي حاجة ولا هذا نقسمها معكم. هادي ال surjet عندي 5 fils، ما عنديش 3 fils ولا 4 fils، عندي 5 fils. هي هادي ناقصه ليها من الطول ديال الماكينة ديالها باش ما تشدش لي من الطابله ديالها، باش ما تشدش ليا l'espace بزاف. انا غنوريكم هذا هو الطول ديال الطابله اللي كيكون كامل. انا نقصت ليها، نقصت منها شوية باش ما تقد، باش تقدني المساحة ديالها وما تزاحمش ليا الماكينات. هذه كنخدم بها ملي كنبغي نخدم غير ال surjet، كنخدم بهذا الخيط وبهذا الخيط وبهذا الخيط. ملي كنبغي ندير المونتاج كنركب هاد الخيوط بثلاثة، وكنزيد هذا اللي كيخدم في الكروشي لتحت، وهذا اللي كيخدم في البره الثانية. هي هذه 5 fils. هذه ماكينة اخرى surjet، ولكن ماشي مونتاج، ماشي بحال هذيك الاخرى اللي شفنا. هذيك الاخرى اللي شفنا كيكون فيها surjet، داك ال surjet كيكون فيها داك الخيط النيلو هو اللي كنركبو في الكروشيات، والفوق كيكون الخيط باش كنديرو ال surjet. هذه لا، هذه كلها كتخدم بالخيوط. هانتوما هذا خيط، هذا خيط، هذا خيط. هذه كنفيني بها كدير ليا داك ال surjet المزير اللي كنقولوا ليه الفروفري، كنخدم بها جلالب ديال الفروفري، كنفيني بها les robes ديال البنيات، القفيطنات الصغار، نقدر نفيني بها العبايات، نقدر نفيني المسائل. الا غنخيط شي حاجة كلوش بزاف كنفينيها بهذا في عوض باش ندير داك l'ourlet الرقيق، كنفينيها بهذا كيجي داك الفروفري، داك ال surjet كيجي مزير ورقيق بزاف، كيجي واحد finition زوينة، وكيجي واحد الثوب كيجي بحال هكا emballé، فهمتي، كيعطي واحد الفروفره زوين وخفيف لتحت. وهنا فين مرتبه كلشي انا مستغله الخيوطه. هنا فين مرتبه الخيوط، هي الصورة ديال الوالدين، حاطه معايا البركة تاع الوالدين معايا في المحل. بطبيعة الحال هذا الزيت باش كنديروا الماكينات. هذا حاطه معايا تصويره الوالد الله يرحمهم. هنا الخيوط كيف ما قلت لكم. هنايا الطابله باقا مرونة، لان هذه الطابله علاش كنفصل، الكرسي علاش كنجلس. هادو المانكان انا ساتراهم. هذه ال piqueuse. انا كلشي باقي مرون عندي. هذه ماكينة ديال ال piqueuse اللي كنخدم بها. وباقي عندي الماكينة السادسه، هي هذه ديال الطرز، الطرز الرباطي. يعني انا في l'atelier ديالي منوعة الماكينات باش اي حاجة نبغي نخدمها نلقى عندي الوسيله. باقي كلشي مرون. هذيك الطعريجه، ما تقولوش لي على حتى شي حاجه. هذاك ال cadeau جاني في العواشر اللي فاتت وبقيت حاطاه هنايا. هذه الماكينة باش كنركب، اسمحوا لي حيت شاده عيب يدي. هذه الماكينة باش كنصوب صدف. غنوريكم ال pièces ديالها باش كنخدم. المهم هذيك الماكينة ديال الطرز. هذا هو الصدف باش كنخدم، هو هذا. نطيحو. المهم هذاك باش تحل ليا، هذا هو اللي كنصاوب به. كاين هذا كيجي من التحت، واللي كيجي مغلف بالثوب هو هذا. واخد انا هاد النمرة الصغيرة، كنفيني بها الكاندورات، كنفيني بها جليلبات روميين، كنفيني بها كسيوات. هذا الراس باش كنخدم، واخده اي سمحوا لي، واخده هذا الراس هذا ديال النحاس هو باش كنخدم. وهنايا حاطه دايرة ثاني، هنايا دايرة خيوطه ديال الصم، هنايا الخيوطه ديال الحرير ديال الطرز، وهنا البقية ديال الخيوطه ديال الالوان. عندي بزاف الالوان، كناخذ الالوان بزاف. هنا مستغله الاحمر وكاتبه كل حاجة، كاتبه اشنو فيها. هذا هو المشغل ديالي. العلم انا المشغل ديالي عندي في داري، يعني كنخدم من داري. وانتم كتشوفوا انا باقا مرونة. انا وريتكم دابا كيفاش فين انا حاصله. يعني الا تقولوا couture جيجي couture باقا ما بقاتش حطات لينا، فين غابره فين هذا. انا وريتكم نشارككم الاجواء اللي انا فيها باش تعرفوا بان الخياطة ماشي كلشي. يعني كيجي واحد النهار كديري فيه تخمال total، وانا كان عندي تخمال total ديال الدار كاملة ومنها l'atelier ديالي. ان شاء الله غير نكمل، ما بقاش بزاف، غير نكمل تخمال وكلشي ونقاد المسائل ونحيد les chutes ديال التواب القدام، وان شاء الله نبدا الجديد معكم ونلتقي في فيديو ان شاء الله جديد اللي نكون مفصلة فيه شي حاجة مزيانه ونشاركها معكم ان شاء الله. علاش لا، قريبا هذا الاسبوع ولا الاسبوع المقبل. نتمنى نكون خفيفة الظل عليكم. نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.